السلام اخوان، تحية لكم. اسمحوا لي هاد التواصل او هاد الاتصال مباشرة درتو غير باش نوضح بعض الامور باش ما يتقلقوش عليا الاخوان. صحيح بانه هاد يومين وانا كنوعد غندير live وما كنستطيعش انني نوصل ليه، فغير باش نوضح واحد القضية. دابا المشكل وما كاين هو كاين بعض المسائل الشخصية اللي كتحول انني ندير live، هذه وحده. فكاين انشغالات، شي حوايج اللي كيشغلوني اليوم عائلية واسريه كتمنعني انني ندير نكون ونوفى مع الناس بالكلمة وهذه الى اخره. وكاين كذلك مشكل تقني، فاليوم انه جريت باش ندير ال live، ولكن تصادف مع الماتش ديال العين، ce qui fait خليتو حتى مور الماتش جيت باش ندير live. live كان programmé. دابا اللي خص الاخوان يفهموه، الله يرحم الوالدين، وانا كيهموني الاخوان يفهموه باش ما يتقلقوش عليا. دابا الوقت اللي كتمشي الان لواحد ال logiciel بحال الشكل ديال OBS، كتبغي دير فيه ال live، كتبروغراميه، عندك اختيار تبروغرامي ولا دير ديك الساعه. ففي الوقت اللي كتفتحو وكتبدا تعمر les informations باش غدير ال live، كيخصك تضبط الوقيته امتى غديرو. ملي كتعطي داك الوقت كيخصك تلتزم به. عندك ربما ربع ساعه، ما كتفوتش ربع ساعه، الا فاتها صافي، يعني كيمشيو لك les données، خصك تمحي وتعاود من ال zéro. ce qui fait دابا انا كنت ال live programmé مع 8 الا ربع، 7:45، مع 8 الا ربع الماتش بقى جار حتى فات 8، وصلت 8، اذان العشاء، ما يمكنش تخلي صلاة العشاء وغتبدا دير ال live. فصليت العشاء، الله يقبل منا جميعا. ففي الوقت اللي ساليت صافي فات داك le délai، ce qui fait كتدخل كنبغي lancer le stream ولكن ما كيطلع شيء. ce qui fait بقيت معاه شحال مشكله، والو ما بغا شيء. محيت كاع وعاودت من ال zéro، والو ما بغاش. donc كيخصك تكون ملتزم بواحد الوقت، ملي تكون علمتي بواحد الوقت كيخصك تلتزم به، sinon ما كيقبلش. donc غير باش الاخوان يفهموا بانني ماشي كنتلاعب عليهم او لا ما كنوفاش بالكلمه. فالمشكل هو مشكل تقني وكذلك مشكل ديال الانشغالات. فكنوعدهم، الحمد لله كاين بزاف ما يتقال على فريق الرجاء البيضاوي، على هادشي اللي كنسمعوا دابا ديال اصابه اللاعبين، هادشي اللي كنسمعوا ديال بعض اللاعبين اللي كنا معولين عليهم صدقوا انه غادي ما غيكونوش موجودين في الايام القليلة القادمه. كاين بزاف ديال المسائل اللي هي ديال المدير الرياضي اللي باقي لحد الان ما كاين حتى شي قرار ما اتخذ، فباقي كنا كنتسناو القرار ديال المدير الرياضي شكون غادي يكون. كاين الموضوع بطبيعة الحال ديال البدلاء ديال هاد اللاعبين، كنشوفوا بعض اللاعبين اللي باقي كيبانوا في ال squad كيترينيو بحال الناشط ودوك السميات راك عارفينهم ورحيمي وداك الشيء، الناس اللي ما قدموا حتى شي اضافه وباقي كنشوفوهم. ما فهمتش هاد الناس واش باقي ما بغاوش يديروا معاهم حل، ما يصيفطوهمش هذوك، نعطيهم وراقيهم ويمشيو فابور. انا كل شيء الرجاء عندها كل ربح الا عطاتهم وراقيهم، غير يغيبوا ويخرجوا وما يبقاش يشوفوا من الجمهور، راه راحة كبيره. غندوي بطبيعة الحال الاصابة ديال زنيتي، زنيتي اللي بين عشية وضحاها كانت 4 الاسابيع، ولا السيد صح ولا صحيح ولا فصيح، غير سمع الحرار بدا كيعطي النتيجه، السيد بحال شي ميت ناض من القبر. فهادشي تا هو غنهضروا عليه ان شاء الله، لان هادشي غنشوف داكشي ديال الاصابات والدعاء بالاصابات، داكشي كله حنا كنعرفوه وتفرجنا في الكره وكنعرفوا الكره. فكل واحد غادي نناقشوا موضوعه بسميتو بهدوء وبعقلانيه. وان شاء الله غدا ان شاء الله كنوعدكم غدا ان شاء الله نديرو live، غندوي بطبيعة الحال بعض البدلاء. انا بالنسبة لي كاين بدلاء اللي يمكن نقترحهم واللي يقدروا يعطيو النتيجة الرجاء. باش نتفاهموا واحد المساله، هادشي كله اللي كتسمعوا الاخوان ديال الرجاء راه استعدادات ولا المدرب راه جوج حصص، راه ما كاين والو، راه ما غيكون والو مع هاد اللاعبين. لانه الرجاء المشكل ديالها راه ماشي مشكل غير في هذا ولا هذا، مشكل هو في واحد التشكيلة اللي كانت كتعطي نتيجة وهازه الفرقه، اللي هي من واحد مجموعة ركائز. هذوك مجموعة الركائز واحد اربعة ولا خمسة خواو بينا، ماشي خواو بينا غير لانه ما بغاوش، لانه ما بقاش ركابيهم خواو. donc خصهم مرحلة فراغ، كيخصهم يرتاحوا. الا بغيتو الرجاء تقلع راه خصهم يرتاحوا. قبل ما نبقاو نكذبوا على راسنا، حتى واحد ما غيوجد وحتى واحد ما، واخا ديك الهضرة ديال لا عطاو كلمة للرئيس، كتعرفوا ديما الموقع ديال الرجاء والصفحة ديال الرجاء ما كيهضروش، ما كاينش بلاغات، ما كاينش تواصل، كيطلقوا بعض الصفحات حقها اللي طراها اللي هادي راه تجمعوا مع الرئيس، تجمعوا مع هادي، راه واعدوا المدرب بانهم ان شاء الله غادي يتقاتلوا. شوف راه كاين فاقد الشيء لا يعطيه، راه بنادم اللي كيخوق راه كيخواق. مرحلة فراغ هي مرحلة فراغ، ما عندهاش شي سميه اخرى. donc الانسان خصو يرتاح، وعندنا لاعبين الحمد لله اللي خصك تعطيهم فرصه. ها كاين فيهم هذوك اللي جاو جداد، وكاين فيهم لاعبين شبان، كاين لاعبين شبان بحال مثلا سميتو هذاك الدري، حنا غنهضروا على هذا الموضوع غدا، الدري سعد، هذاك الدري سعد امتى يعيطوا ليه؟ هذاك الدري سعد دري واجد، arrière gauche واجد، كويري واعر واجد. انا بالنسبة لي شي هذاك سعد هذاك لاعب اللي قادر انه ينافس بالعمري على ال poste ديال arrière gauche، قادر يعوضو. فهذاك امتى نعطيو؟ علاش ناشط والرحيمي كتعيطوا لهم دغيا وديما واجدين، وهذاك سعد سادين الباب؟ السيد عطى مستوى عالي في ال tournoi ديال التميز، فهادي وقيتو فاش داك الوليد تعيطوا ليه. العلام حتى هو مسكين هذاك دفنوه، ما بقيناش كاع كنشوفوه. donc كاين دراري صغار عطيهم الفرصه، واللي باك صاحبي راه باينين صافي، غبروهم علينا une fois pour toutes، راه كيمرضونا ملي كنشوفهم في l'entraînement. donc ان شاء الله غدا كنوعدكم، غدا ان شاء الله الا ما كانش شي حاجة زعما ديال شي ماتش مهم اللي كاين اللي غيكون غدا ولا هادي، ما عرفتش انا البرنامج ديال غدا، ولكن غنحاول ن adapter ال live على حساب هذاك الماتش. الا كان شي ماتش مهم غنحاول نسبقو شي شوية ل6 هكاك، كان ما كان والو راه 7 ان شاء الله ال live. وغدا غادي ن programmer وغادي نوقف عليه، غادي ن programmer وغادي نديرو في وقته، لا هادي ولا هادي. فتحيه لكم، كنشكركم شكرا جزيلا، وكنعتذر كنعتذر كنعتذر، راه مشكل تقني، انا عييت مع راه واحد القضية باش تعرفوا. راه بالنسبة لهاد l'application OBS والله الا مخيرة بالله، عرفتي واحد الصورة تبارك الله كاين المراية احسن من StreamYard، لا في الصورة لا في الصوت لا في كل شيء، غير هو خصك تحترم الوقت. غدا ان شاء الله غادي ما غاديش ن programmer كاع، غنحيد ديك خايت programmation كتخلق المشكل، نخليه باش يمكن لي في اي وقت ندخل ونبدا ال live ديالي. فكنحييكم وكنشكركم، وغدا ان شاء الله غادي نهضروا à cœur ouvert وبصراحة وبدون ديك اللغة الخشب وبديك اللغة الصفحات وبديك اللغة ديال بعض المنابر اللي كتعرفوهم خدامين مع المكتب وبالتليفون تيعيطون تيقول لهم اش تقولوا الناس. donc حنا ان شاء الله غندويو بقلب مفتوح وبقلب رجاوي خضر ان شاء الله. غدا نتلاقاو، شكرا لكم، السلام عليكم، تصبحون على خير.